السلام عليكم مشاهدي الكرام. اليوم بغيت نشارك معكم فيديو جديد. انا اليوم راني معروضه غدا عند خويا عنده السبوع لولدو، وبغيت نشارك معكم هذه الخرجه. هذه واحد الطبيعه طريق الرباط. هذا الاخ ديالي، صغر مني، غنقدمه لكم. هذا اخي. كما كتشوفوا الطبيعه، ها هي الطبيعه الرائعه. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم عندي. كنشكركم على الفيديو ديال المطحنه زيت الزيتون. شكرا لكم على الدعم، شكرا بزاف مشاهدي الكرام، خوتي خواتاتي. كنشكركم على المساعده، وشكرا لكم بزاف على الفيديو اللي شاركتوا معايا وعاونتوني. شكرا بزاف. هاد الطبيعه هذه كما كتشوفوا طريق الرباط، كما كتشوفوا تبارك الله الخضوره. شوفوا كيفاش دايره دابا تبارك الله، الناس زرعات. تبارك الله الزرع ها هو. ودابا راه الحاله ديال الجو ديال الشتاء. الله يعطيها لنا يا ربي على قد النفع. دابا مشاهدينا الكرام، حنا غاديين في هاد الطبيعه الرائعه كما كتشوفوا، خيرة البلاد. هذا اخي، غادي نخليه يقول لكم شي كلمه. ان شاء فين الله غادي اخويا حنا اليوم؟ غادي ان شاء الله عند الاخ ان شاء الله بحول الله. يا شنو عند خويا غنزاد اليوم شي زياده ان محمد؟ شاء الله، غنمشيو نباركوا له ان شاء الله اه في واحد المولود ان شاء الله بحول الله. اييه، الله يسخر له والله يجعله ذريه صالحه. امين. وتنشكركم على هذا الدعم هذا والله يكمل بخير الله يجعل هذا العام يكون مبارك مسعود ان شاء الله امين بحول الله امين ان اخي. شاء الله. كما كتشوفوا حنا غادي دابا الاسبوع ان شاء الله. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في القناه ديالي اللي هي ديالكم. تبعوا معايا الى الاخير مشاهدي الكرام. كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام، حنا الان غاديين لهاد المنطقه هذه فين كاين الاخ ديالي. كما كتشوفوا هادو الاشجار ديال الزيتون، هذا لابيست ملي كيدوزو كيدخلوا للدوار في كيسكنوا. مناظر رائعه، مرحبا بكم. كما كتشوفوا هاد الشجره مشاهدينا الكرام، انا غادي نصور معكم هاد الشجره تبارك الله. كتبان لي مايله تبارك الله بالزيتون. شوفوا تبارك الله كيفاش دايره، شوف تبارك الله والده ما شاء الله. شوف كيفاش مايله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. خيرة البلاد. هذا هو النوع ديال الزيتون اللي كنت وريتكم اللي طحنته. انتم شوفوا تبارك الله اشجار ديال الزيتون. هاد المنطقه هذه خاصه كلها فيها غير الزيتون. هاد الزيتون هذا راه ماشي السقه ديال الشتا العاديه اللي كيعطيه الخير ربي ما شاء الله. واش داير الكرام؟ كما كتشوفوا هاد الزيتون هذا راه ماشي السقه ديال البور، ياك اخويا؟ نعم اختي. هاد الزيتون هذا ماشي السقه ياك؟ ديال البور هذا تبارك الله. هاكاك ما شاء الله. تبارك الله تيسير دموينه. خيرة البلاد. الحمد لله. هاد المنطقه كتجي في طريق الرباط. هذه المنطقة تقولها إقليم عين عرمة دوار عين حنية. ياه نعم أختي. هاكاك. شوفوا مشاهدي الكرام الزيتون هذا غزال تبارك الله. هذا بالنسبه اللي بغى يطيبوا ولا اللي يدير ليه لا ولا يطحنوا ولا اللي كان. هاد المنطقه غزاله تبارك الله كما كتشوفوا. مرحبا بكم مشاهدي الكرام. كما كتشوفوا طبيعه رائعه. جيت معكم لهذا المكان هذا فين كيتوجد الاخ ديالي اللي مشيت عنده اليوم للسبوع. هانتوما كما كتشوفوا منظر رائع، طبيعه رائعه كما كتشوفوا. هنا هاد الفروج مسكين كيقلب على ما ياكل. هذا النادر نتاع شوفوا تبارك الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. مناظر رائعه. هنا كيطل هاد الباديه هاد هنا كطلع واحد الجبال، جبال رائعه كما كتشوفوا. منظر رائع. مرحبا بكم. هنا اخوتي خواتاتي كما كتشوفوا هنايا
الخبز ديال الدار ديال الزراع مخبوز على اليد. الناس ديال الباديه راك تعرفوا عندهم الفران ديال الطبيعي، وهذا اللي ما كتشوفوا فيه دابا. الخبز طبيعي ديال الخبز اللي كيديروا هنا في الباديه. الماكله طبيعيه، كلشي طبيعي. هادو الفريرجات كما كتشوفوا داكشي رائع تبارك الله. كنا غندير شي قصريه ديال برماش ولا مدهوسه ولا رفيسه، كل واحد اش كيقول ليها مرحبا بكم. كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم مشاهدينا الكرام. مشاهدينا الكرام، انا الان اتجهت معكم لهاد المنطقه كما كتشوفوا، هاد الجبال الرائعه. هاد البلاصه هادي كتطل جبال النواحي ديال عين كرمه، نواحي مكناس. كاين ديك الفيلمه تما كنطحن. كنتي كتمشي تطحن تما؟ والله الا مهلا كنهود بالبغله. الاخ ديالي تيقول لك بانه هو كان كيدوز من هنا وكيمشي كيطحن. كنتي كطحن شنو كنتي كطحن؟ الطاحونه ديال ايت حماد. ايت حماد تما كنطحن وكنجي في ديك سميتها المطحنه. ايت حماد. وكنتي كدوز مع الطريق هذه اللي قلتي؟ الطريق هادي وكنت تما غادي. يا الله يا الله. هاد المنطقه هذه شنو سميتها؟ ايت حماد. ايت حماد. كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام، شوفوا على الجبال الرائعه، مناظر رائعه. مشاهدينا الكرام، انا كنشارك معكم كاع المناطق اللي كنمشي ليها. شوفوا على مناظر. هاد المنطقه فلاحيه كما كتشوفوا، الناس زارعين الزرع، هو بدا تيطلع تبارك الله الخضوره. مرحبا بكم. مشاهدينا الكرام، كما كتشوفوا هذه المنطقه اللي خرجت لها دابا الاخ ديالي كنتسراو مع راساتنا. انا كنشاركها معكم مشاهدينا الكرام. غنخلي الاخ ديالي يعاودكم على هذه المنطقه. السلام عليكم. هذه منطقة ايت حماد، اقليم عين عرمة. هذه خلاص المنطقة معروفة وقديمة، والناس مواليها مزيانين، والحمد لله الحمد لله. الله يفلحها منطقة ديال الفلاحية، والله يجعل سيدي ربي يجيب شي عام يكون مزيان ان شاء الله بحول الله. والله يرحمنا بالرحمة ديالو. امين ان شاء الله بحول الله تعالى. امين اخويا. السلام عليكم. هذه المنطقة تبارك الله زينة، وهانتوما كتشوفوا الزيتون تبارك الله، والفلاحه كيديرها تبارك الله، الخيرات ديال مولانا اللهم لك الحمد ربي. اللي تبارك الله الخيرات اللي درتي فيها تبارك الله كيصدق. الزرع تبارك الله، الزيتون تبارك الله، الكرم، الحمد لله كل شيء موجود الحمد لله. اللهم لك الحمد يا ربي. منطقه زينه. هاد المنطقه خويا كانت كتصدق فيها الفلاحه. ويلي تبارك الله كي كاين كيزرع تبارك الله الزرع كيجي تبارك الله بوبطر مسكين تيبقى غير مشقلب هنايا. اللهم لك الحمد ربي. الحمد لله خيرات الحمد ديال لله. مولانا. وكيفاش اخويا ديك الطاقيه اللي دايرنا ديك؟ سخن هاد الطوقيه هادي والله راه واعره بالله. ويلي يا والله العظيم بالله لا كتسخن بالله. زعما دابا انت دايرنا. والله سميتو واش بغيتي تضحكنا شويه ولا والله الا واعره الطوقيه هادي. ويلي. ودابا هذا الاخ ديالي رانا وياه ملي كنا صغار راه كنا كنضحكوا، راه حنا باقا دابا واخا شرفنا مازال كنضحكوا. هذا الاخ ديالي صغر مني يعني بعام، ودابا انا حبيت انني وحب بغى يشارك معايا هذا الفيديو وانا قدمته لكم مشاهدينا الكرام. شكرا لكم على الدعم والتشجيع. تابعوني الى الاخير. مشاهدينا الكرام، الان كنشارك معكم هذه الاجواء الرائعه كما كتشوفوا. انا خرجت معكم هذه الخرجه الغزاله اللي قلت لكم غادي نمشي ان شاء الله عند الاخ ديالي، وبغيت نشارك معكم هذه الطبيعه اللي كاينه في هذه البلاصه هذه كما كتشوفوا. مناظر رائعه، وهذه الجبال اللي كتبان لكم هنا. هذه المنطقه هذه منطقه فلاحيه، نواحي مكناس، طريق الرباط. هذه البلاصه هذه راه كترتاح النفس. ومرحبا بكم في القناه ديالي اللي هي ديالكم. شكرا لكم بزاف، شكرا لكم مشاهدينا الكرام على الدعم اللي دعمتوني. شكرا بزاف بزاف، وتابعوا معايا الى الاخير. كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام، هنا الناس راهم زارعين. ها هو الزرع كيبان لكم، يلاه تبارك الله، يلاه طاحت عليه الشتا، يلاه بدا كيبان. هذه المنطقه اللي وريتكم مشاهدينا الكرام، ها هي تبارك الله كما كتشوفوا كلشي خضر. هنا الناس راهم داروا الحرث ديالهم، ها هما كما كتشوفوا، راه الناس حرثات.
الحرث. الناس زرعات هادشي، يلاه كلشي على الله، اللهم بارك. حنا كنشاركو معكم كلشي. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم. كما كتشوفوا معايا المشاهدين الكرام، انا كنوريكم الطريقه يعني كامله. الفلاحه تبارك الله الناس حرثوا. شوفوا هاد المناطق هذه ديال الفلاحه، نواحي مكناس. شوفوا على مناظر رائعه. المغرب الحبيب الرائع، البلاد الفلاحيه ما شاء الله. هاد الجبل اللي كيبان لكم منظر رائع. مشاهدينا الكرام، الان مشيت معكم لهاد المنطقه ديال الطبيعه اللي قلت لكم. منطقه رائعه كما كتشوفوا معايا. هاد المنطقه هذه فلاحيه كما كتشوفوا هنايا. الناس راهم حارسين دايرين الحرث ديالهم. وري معايا الاخوان. سي حميد، هذه المنطقة ديال سيد أحمد. ورينا هاد هاد الحرث اللي حارسين الناس. أيه. دور هاد الصوره. أيه. غير بشويه. آه. هاد الاشجار اللي كاين هنا كيبانوا لكم. هاد الطبيعه هذه، هاد الالوان الرائعه في هاد الاشجار. ودوك الجبال الرائعه. مشاهدينا الكرام، حنا كنشاركوا معكم اي حاجه درناها. مرحبا بكم في القناه ديالي اللي هي ديالكم. كنشكركم بزاف مشاهدينا الكرام على الدعم والتشجيع اللي شجعتوني. وبالاخص مشاهدينا الكرام، الفيديو ديال اللي حطيت ديال زيت الزيتون نواحي مكناس، شكرا لكم بزاف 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 على الدعم. مشاهدينا الكرام، اخوتي خواتاتي. مشاهدينا الكرام، بغيت نوريكم هاد السمر. هاد الماده هادي هي اللي كيصاوبوا بها الحصاير. كما كتشوفوا هي كتكون كتعيش في هاد البلاصه اللي فيها الماء. هذا تيقولوا السمار، كيصاوبوا به الحصاير. وراه في واحد راه ما كيبغيش يتقطع يعني صحيح. هذه ماده كيصاوبوا بها الحصاير. مشاهدينا الكرام، بغيت نوريها لكم، نشاركها معكم. شوفوا كيفاش كتكون. حنا الان غادي في الطبيعه كما كتشوفوا. طبيعه رائعه. دابا الجو ديال الشتاء يعني الحال مظلم، كي بحال اللي راه غطيح الشتاء. هاد الشجره مسكينه مهرسه، باينه غادي تكون قديمه. هاد الماده اللي كيف قلت لكم كتكون غير في الماء. حنا فاش طلعنا الجبل كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام. ها هنا حنا طلعنا هاد الطلعه هادي كامله على رجلينا. كما كتشوفوا هاد الفلاحه حنا كنا لهيه. حنا دابا جينا وصلنا لهنا، لعبنا شويه د الرياضه. كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام، هنا كاين لقينا هاد البلاصه هادي. هنا قالك تيديروا الكسيبه. ها هي كما كتشوفوا، ها هو العلف. الكسيبه كترعى كتجي هنا، كتدخل هاد البلاصه هنا كتقيل. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم. كاين هاد الزيتون
هاد البلاصه هادي فيها الزيتون تبارك الله، مناظر رائعه. دابا كتمشي، شوفوا مشاهدينا الكرام المنظر رائع. حنا دخلنا الان في وسط الزيتون كما كتشوفوا، مناظر زوينه مع الغروب. حنا كنشاركوا معكم مشاهدينا الكرام كاع البلايص اللي كنمشيو ليهم. شكرا لكم مشاهدينا الكرام على الدعم اللي دعمتوني، شكرا بزاف. عاودنا خويا لهاد المنطقه. السلام عليكم، مرحبا. هذه منطقة تقولها أيت حماد، أيت حماد وعلي. منطقة أيه. خلابة ورائعة، ومنطقة تبارك الله فيها الخيرات وشو تبارك الله كي داير الطبيعة ديالها شو تبارك الله، واللي بغى يجي يشوفها مرحبا به ومية ألف مرحبا. راه منطقة الحمد لله، والناس اللي مواليها تا هما ناس دراوش وناس معقولين، واللي بغى يجي يشوفها مرحبا به. هاد الطريق من هاد البلاصه هادي عام كدوز هذه يعني كدوز على طريق الرباط. طريق الرباط. الرباط. مزيان. صافي باش الرباط كتدخل. الساعة قول لهم غير السي احمد. السي وتدخل. احمد وكتنزل تما وكيدوز واحد اه لابيست وكيجي ناشف. ايوا الحمد لله. انا بعدا قلبي ارتاح لهاد البلاصه، هاد المنطقه هادي خير كتفاجئ على القلب. تبارك الله. كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام، يعني الاجبال الرائعه انا كنقربها لكم، داكشي رائع. انا كنصور معكم هاد الفيديو راها قريبه المغرب. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام. كما كتشوفوا الان هذيك البلاصه راها فيها الشميشه، وهنا كتبان لكم ما كايناش الشميشه. سبحان الله العظيم، كنصور معكم اجواء رائعه. شوفوا داك الجبل كيبان لكم تما الشمس، ها هو غنقربوا لكم، ها هي الشميشه. الان حنا هنا هاد البلاصه هادي ها هي ما فيها الشميشه. سبحان الله العظيم. شوفوا معايا مشاهدينا الكرام الجبال الرائعه. كما كتسمعوا الصوت ديال الطيور اللي كاينه في هاد الاشجار. كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام هاد الغيران اللي كيبانوا لكم هنا، كان كيعيشوا بعض الحيوانات هنايا تحت هاد الشجر هذا. هي كتبان لكم مناطق غزاله، مناظر رائعه. مرحبا بكم. مشاهدينا الكرام كما كتشوفوا هذا هو الدوار اللي جيت ليه هنا. نتوما كتشوفوا هذه طبيعه رائعه، شي غزال. شوفوا كما كتشوفوا الغرس والزيتون، داكشي رائع. مرحبا بكم. هنا مشاهدينا الكرام مبقى لي الا نودعكم. كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. الى فيديو اخر ان شاء الله، الى اللقاء.